السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله راح نديروا مع بعض وصفه اللوبيا البيضاء محشوقه الجماهير مع هذا البرد وكاع هذا ما يليق لنا غير حاجة حامية. اللوبيا تاعي قبل ما نخدم بها، يعني قبل ما نستعملها، كنت déjà منقعتها في الماء لمدة يوم، نقعتها والغدوه هذاك خدمت بها هايا. وقبل ما نخدم بها تاني روحت غليتها في الماء. سمحوا لي هنا ما صورتش هذيك la partie لمدة 15 دقيقة، dégazيتها، خرجت منها كاع هذاك الزبود وكاع، صفيتها ونقيتها، عاد استعملتها. درتها في كوكوط، كان عندي شوية لحم، رابيت عليها حبه بصل، رابيت عليها 4 سنين ثوم، درت زوج مغارف صغار تاع طوماطيس، وكان عندي حبه كروطه، ودرت شوية كرافس. بالنسبة les épices استعملت المغرف الصغيرة تاع القهوة، درت مغرف ملح، نص مغرف كركم، نص مغرف سكنجبير، وربع مغرف حرور، وعود صغير تاع قرفه. مرقتها بالماء حامي وبلعت عليها لمدة 20 دقيقة. بعد مرور 20 دقيقة كان عندي حبيبه تاع بطاطا نقيتها ودرت نص مغرف تاع كمون وبلعت عليها ثاني لمدة 10 دقائق باش تعقد لي شوية وتحصلت على هذا الطبق الرائع. ما تنسونيش بلايكاتكم والاشتراك في قناتي.